أيكفي أن نشيد لك تمثالا أو نسمي باسمك ملعبا؟ وهل يكفي النحيب والبكاء والحزن؟ أيرد كل ذلك صورة من الصور الجميلة التي رسمتها للعراق؟ هنا البداية مع الحلم الذي أصبح حقيقة، وهنا بداية النهاية مع الحقيقة التي تمنيناها حلما. من اللاعبين أصغر لاعب في الدورة اللي شارك في البطولة هو اللاعب أحمد راضي 17 سنة، واللي هو أيضا في منتخب الشباب، واللي أحرز على لقب هداف النيبال في كاتماندو، سجل 8 أهداف. لعبت أنت أحمد؟ نعم أستاذ، مع الفريق النيبالي. مع الفريق النيبالي. نعم، فريق الكويت. والفريق الكويت. الرياضة الأولى. شنو الفرق بين لعبات فرق الشباب والمنتخبات الوطنية؟ طبعا أستاذ، وين المنتخب الوطني ينقصني بس الخبرة يعني. الخبرة. قدمت لنا عبر سني التمثيل للأندية والمنتخبات أكثر فأكثر، وزرعت بذرة حبك في قلوب الأصغر والأكبر، فيما لم يقدم لك اليوم إلا الأقل فأقل، وتركت في قلوبنا حزنا يحل ويرتحل. كنت عراقيا مبدئيا مسلما مسالما كقلب المسيح، فنان وروائي بإحساس صابئي، لا تعرف الفرقة ولسانك توحيدي، وتحملت صبرا كصبر أزيدي. كنت سنيا تحب عليا، وبحب أصحاب الرسول كنت شيعيا، حتى برحيلك غير متطرف، فصلى عليك سابل ومتكتف. إذا كانت الشيعة والتشيع في حب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، وحب فاطمة الزهراء البتول، وفي حب سيدا شباب أهل الجنة الحسن والحسين، وأن من قتلهما وأعان على قتلهما في النار وإلى بئس المصير، فأنا أكثر تشيع منك. وإذا كان السنة والتسنن في حب أبو بكر وعمر وعثمان وعائشة، فأنا سنين أكثر من أي سني. معشوق لكل الملايين، فتعدى حبك خارج أوساط الرياضيين. كنت لقلوبنا جميعا من المقربين، واليوم نراك أقرب فعلا لرب العالمين. أنا قريب من كل الناس، وأتمنى أكون قريب من رب العالمين. سنوات المهجر والاغتراب المرير لم تمنعك من العراق، فزاد عندك به التفكير. من أجل أن تشارك في تقرير المصير كنت حاضرا في ساحة التحرير. أولا أنا كنت أتمنى أن أكون أكثر مدة مع المتظاهرين في ساحة التحرير. الحقيقة بس أبدأ أوصل لهم رسالة، وش قد حققنا بطولات، وش قد قدمنا إنجازات، وش قد رفعنا اسم العراق بالمحافل، ولكن ما أنتم ما قدمتوه اليوم أكبر بكثير مما قدمنا لسبب واحد. إحنا لعبنا وكانت تعتبر متعة، تعتبر تمثيل لبلد، لكن اليوم أنتم تضحون بأرواحكم. هذا الشيء اللي ما نقدر نوصل له. إن شاء الله ربي ينصر العراق ويوفق الجميع لخدمة هذا البلد. تبعث برسائل التوجيه والتوعية يوم انتشر الوباء، وتدعو بقلب خاشع لله أن يخلصنا من البلاء. تحث دائما على البقاء في البيت كوقاية من فيروس خطير مميت. لم يدر في خلدنا أن تهاجمك كورونا، فتغدو في حفرة مع تاريخك مدفونة. أخواتي أخواني، أهمية بقائنا بالبيت لعدة أسباب، أهمها اليوم حتى تصير حالة استشفاء من مرض الكورونا لازم وجود جهاز التنفس. هذا الجهاز في العراق في مستشفيات العراق غير متوفر بشكل كافي. وهكذا تنتهي الحكاية، والإهمال هو المتهم بالجناية. توقف القارب في الفرات عن الرحلة، ورافقه بالحزن ماء دجلة. لم تبكيك عيني بل الدموع في قلبي، فنعاك السياب والجواهري والمتنبي، مثلما امتد تاريخك عبر الأزمان. يسري على الأهوار حزنك وعلى جبال كردستان.